اتعودنا نقول إن إيه هو علاج الشخير؟ وبييجي لي الحقيقة أسئلة كتير جدًا على الصفحة أو في التليفونات أو على اليوتيوب، إيه علاج الشخير يا دكتور هشام؟ لأ طبعًا علاج الشخير موضوع كبير جدًا، لمّا نعرف إن أسباب الشخير الأول كتير جدًا من أول الأنف، غضاريف في الأنف وحاجز أنفي ومشاكل لحميات وحساسية وكل الكلام ده وأورام، لو عرفنا إن أسباب الشخير في الحلق، تضخم لوز والهاء وعضلات مرتخية وسقف حلق، لو عرفنا إن من أسباب الشخير لسان المزمار فيه مشاكل على الحنجرة وفوق الحنجرة فيه مشاكل وسادة في مجرى التنفس، هنقدر نعرف إن الموضوع مش الشخير مش سهل. عشان نشخّص موضوع الشخير لازم أنا المركز عندي حاطين بندّي زي بروتوكول للعيان بيملاه قبل ما يخش، لازم نعرف سنه، لازم نعرف وزنه، لازم نعرف طوله، لازم نعرف الأكسجين في الدم إيه قبل ما بنخش، لازم نعرف عنده ضغط، عنده سكر، عنده مشاكل في القلب، عنده مشاكل في الصدر، هل بيشرب سجاير، لازم نعرف لو في حالات كتير كمان بنطلب منها معمل نوم، حاجات كتير جدًا برضه بنطلب منها أشعة مقطعية على الحلق، كل الكلام ده عشان نقدر نشخّص وبعد الكلام ده كله بنعمل منظار من أول الأنف لغاية الحنجرة عشان نقدر نعرف سبب الشخير إيه، هل هو في مكان والّا في مكانين والّا في 3 أماكن، وبعد كده بنتعامل معاه. هنقدر نقول بشكل عام إن علاج الشخير عملية، 99% عملية، لكن هنعمل عملية إيه؟ هل عملية في الأنف؟ هل عملية في الحلق؟ هل هنعمل عمليتين؟ هل هنعمل 4 عمليات في بعض؟ لكن أنا عايز أقوله إن علاج الشخير هو عملية، ولكن عشان نعرف إيه العملية اللي هتتعمل الحقيقة بناخد وقت، الوقت دون هو عبارة عن الكشف اللي العيان بييجي لي فيه وهو قاعد بنعمل كل اللي أنا قُلته دون، وكمان ممكن نعمل له العملية في نفس الزيارة، فعشان كده موضوع الشخير موضوع مش سهل، موضوع محتاج فحوصات، موضوع محتاج فحص، موضوع محتاج ممكن معمل نوم وأشعاعات، عشان كده ما ينفعش نقول إحنا علاج الشخير إيه. الحقيقة أنا عايز أختم كلامي النهارده وباقول خدوا بالكم إن المفاهيم الخاطئة ديًّا إحنا عايزين نغيّرها، المفاهيم الخاطئة ديًّا حاجة الحقيقة لازم النهارده الدنيا بتتغيّر، الدنيا كلّها بتتغيّر، فإذا ما كناش هنغيّر حياتنا ونغيّر من سلوكياتنا ونغيّر من مفاهيمنا الخاطئة ونعمل بالكلام الطبّي الصحيح والمفاهيم الطبّية الصحيحة اللي موجودة في كل دول العالم وموجودة على النت وموجودة على كل حتّة. النهارده نصيحتي ليكم من فضلكم ويا رب أكون كل اللي إحنا قُلناه يعني زي ما بيقولوا بيدّي دفعة، بيدّي pushing للأمهات والآباء وللأطفال إن إحنا النهارده نمنع ونقلل وننتهي من العادات الخاطئة. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.